تخيل معايا المشهد ده، نهائي كأس العالم 2026، الدقيقة 88، المباراة متعادلة، العالم كله بيتابع، وفجأة شاشات الاستاد تنطفي، الفار يتوقف، شبكات البث تبدأ تنهار، الجماهير داخل الملعب تفقد الاتصال، الحكام لا تصلهم أي بيانات، وفجأة رسالة تظهر على أنظمة التشغيل: Your system has been compromised. تم اختراق النظام. في ثواني أكبر حدث رياضي على الأرض ممكن يتحول إلى فوضى رقمية كاملة. لكن السؤال المرعب، هل هذا مجرد خيال ولا سيناريو حقيقي تستعد له الفيفا بالفعل؟ متابعينا الأوفياء، تحياتي، اهلا بكم في قناه سوبر اي اي ترندز وحلقه جديده من سلسله اي اي سبورتس. انا دكتور مجدي سعيد، دكتوراه الذكاء الاصطناعي والجامعات الذكيه، وماجستير الارهاب الالكتروني والتماسك المجتمعي. ومن بدايه السلسله واحنا بنتكلم عن الكاميرات، الخوارزميات، التحليل اللحظي والذكاء الاصطناعي داخل الملاعب. لكن النهارده احنا داخلين الى واحده من اخطر الحروب غير المرئيه في تاريخ الرياضه، حرب الامن السيبراني، سايبر سيكيورتي. لان كاس العالم 2026 مش مجرد بطولة كورة، دي شبكة رقمية عملاقة، ملاعب ذكية، أنظمة بث عالمية، شبكات بيانات، ذكاء اصطناعي، تذاكر رقمية، تعرف على الوجوه، فيشيال ريكوجنيشن، أنظمة تحكم، وغرف سيرفرات تعمل 24 ساعة بدون توقف. لكن الحقيقة المرعبة، كل نظام رقمي يمكن اختراقه، وكلما أصبحت البطولة أذكى أصبحت أكثر عرضة للهجمات. وفي عالم النهاردة هجمة إلكترونية واحدة ممكن تكون أخطر من 1000 مشجع داخل الاستاد. لكن السؤال الحقيقي، إذا كانت الخوارزميات تدير كأس العالم، فمن يحمي الخوارزميات نفسها؟ لو مهتم تعرف الإجابة، لايك، سبسكرايب، شير، وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. ويلا بينا نبدأ رحلة تكنولوجية رياضية جديدة. زمان اختراق مباراة كورة كان مستحيل تقريبا، لأن كل شيء كان بشري. لكن النهاردة الملعب نفسه أصبح نظام رقمي ضخم، بوابات الدخول، الكاميرات، أنظمة التذاكر، غرفة الفار، شاشات الاستاد، أنظمة الإضاءة والبث العالمي، وحتى أنظمة التحكم في الجماهير، كلها مرتبطة بشبكات رقمية. يعني ببساطة كأس العالم الحديث أصبح مدينة رقمية متصلة بالكامل. لكن المشكلة، كل نقطة اتصال قد تتحول إلى نقطة اختراق. تخيل معايا هاكر واحد فقط يصل إلى أنظمة البث، وفجأة مليارات المشاهدين حول العالم يفقدون الصورة، أو يصل إلى أنظمة التذاكر فتتحول بوابات الدخول إلى فوضى، أو يخترق شاشات الملاعب ويعرض رسائل مزيفة. لكن الأخطر إن الهجمات الحديثة لم تعد تعتمد فقط على البشر، لكن بدأت تستخدم AI ضد AI، يعني أنظمة هجومية ذكية بتحاول خداع الأنظمة الدفاعية لحظيا. وفجأة المباراة قد تتحول إلى حرب خوارزميات كاملة. لكن إذا كانت الملاعب أصبحت أهداف رقمية، فكيف يتم حمايتها فعلا؟ في البطولات الحديثة الأمن لم يعد رجال شرطة فقط، لكن أنظمة ذكاء اصطناعي، أنظمة تراقب كل شيء تقريبا، حركة الجماهير، الاتصالات، محاولات الاختراق، السلوك غير الطبيعي، وحتى الهجمات الرقمية قبل حدوثها. أنظمة ال AI الحديثة تستطيع تحليل ملايين العمليات في الثانية الواحدة، ولو رصدت نشاط مشبوه تبدأ فورا في عزل الهجوم، تغيير المسارات، وإغلاق الثغرات، كل ده في أجزاء من الثانية. لكن الصدمة إن المهاجمين أيضا بدأوا يستخدمون الذكاء الاصطناعي، يعني الطرفين دلوقتي بيعتمدوا على الخوارزميات، وده يخلق نوع جديد تماما من الحروب، حروب لا نراها لكنها تحدث خلف الشاشات طوال الوقت. وفجأة نهائي كأس العالم قد لا يعتمد فقط على أداء اللاعبين، لكن على قوة السيرفرات أيضا. واحدة من أخطر الهجمات الرقمية الحديثة اسمها DDoS أتاك. فكرة الهجوم ببساطة إن ملايين الأجهزة ترسل ضغط هائل على نفس النظام في نفس اللحظة حتى ينهار. وتخيل معايا إيه اللي يحصل لو حدث ده أثناء نهائي كأس العالم. البث يتوقف، التطبيقات تنهار، البيانات تتجمد، الملايين يفقدون الاتصال، والعالم كله يدخل في فوضى رقمية مرعبة. لكن الأخطر إن بعض الهجمات لا تستهدف التدمير لكن التلاعب، يعني تغيير بيانات، تزوير معلومات، خداع الأنظمة، أو حتى التأثير على الجماهير نفسها. وفجأة السايبر وورفير
قد يصبح جزءا من الرياضة نفسها. لكن السؤال الأخطر هنا، إذا كانت الحرب الرقمية قادرة على شل أكبر بطولة في العالم، فهل الرياضة الحديثة أصبحت هشة أكثر مما نتخيل؟ زمان الحروب كانت في الأرض، ثم أصبحت في الاقتصاد، ثم في المعلومات، لكن النهاردة الحروب بدأت تدخل حتى الرياضة، لأن الرياضة الحديثة لم تعد مجرد ترفيه، لكن قوة اقتصادية، سياسية، إعلامية ونفسية ضخمة جدا. وده يجعل كأس العالم هدفا مثاليا ليس فقط للهاكرز، لكن للدول والجماعات المنظمة والأنظمة الرقمية المعادية. وربما في المستقبل لن يكون السؤال من سجل الهدف، لكن من سيطر على الشبكة، لأن السيطرة الحديثة قد لا تحتاج دبابات، لكن خوارزميات فقط. في 2026 العالم مش بيشاهد فقط بطولة كرة قدم، لكن واحدة من أعقد الشبكات الرقمية على الكوكب. شبكة تربط الملاعب، الأقمار الصناعية، الخوارزميات، الذكاء الاصطناعي ومليارات البشر في نفس اللحظة. لكن كلما أصبح العالم أكثر اتصالا أصبح أكثر هشاشة. وربما في المستقبل لن يكون أخطر لاعب في كأس العالم هو المهاجم ولا الحارس، لكن الشخص الذي يستطيع الوصول إلى النظام. لو مهتم تعرف أكتر، لايك، سبسكرايب، شير وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. كل روابط الحلقة مستنياكم في أول كومنت أو في البايو. ويلا بينا نشوف الحلقات الجاية والسابقة على يوتيوب. أشوفكم الحلقة الجاية، وخليك سابق، خليك AI.